الدغيم الظلماوي. ما تذكر القهوة إلا تذكر هالقصيدة اللي بنسمعها بعد شوي، قصيدة الظلماوي يا كليب شب النار. والمثل يضرب بالشاعر دغيم الظلماوي في معرفة القهوة ونقدها وصفات القهوة الطيبة من الردية، ونسمع سوالف عن الظلماوي. والحقيقة أن بعض السوالف اختلطت بين ما جرى للظلماوي نفسه وبين ما جرى لرجال عاصروه وكانوا من العارفين المشهورين بالقهوة، ومنهم علوش بن ظويهر العنزي والشيخ صنيتان بن راجح البدران. وقصايد القهوة كثيرة في الشعر النبطي، ولكن قصيدة الظلماوي هي الأشهر، وتقاربها في الشهرة قصيدة القاضي. وجار قصيدة الظلماوي كثير من الشعراء، منهم عبيد الأسعدي راعي بقعة، والقبالي راعي قصر العشروات. وعلى طار القهوة، الفناجيل القهوة عند البدو أسماء. فيه فنجال الهير، وهو اللي يشربه راعي البيت قبل ضيوفه حتى يتأكد من طعمها. وفنجال الضيف، واللي يصب للضيف أول ما يوصل، وبالعادة يتكرر 3 مرات. وفنجال الكيف، وهو اللي يصب للزوار بعد حق الضيافة، نوع من استطعام القهوة ومحبة شربها. والأخير هو فنجال السيف، وهذا ما يشرب إلا أيام الحروب، ويصب على اسم فارس من فرسان الأعداء، ومن يشربه يلزم نفسه بمواجهة ذاك الفارس وقتله. نرجع لقصيدة الظلماوي ونسمع بعض أبياتها. يا كليب شب النار، يا كليب شبه عليك شبه، والحطب لك إيجابي، حنا علينا جيب ماها وحبه، وعليك تقليط الدلال العذابي. وادغث لها يا كليب من سمر خبه، بالليل لي منه غفا كل هابي، واحرص على جمره واحراق حبه، يا ملعرق تشوف على الحب ذابي، ودقه بنجر تالي الليل نبه، يشدي لذيب لي عوى براس نابي، ودق البهار وبهره ثم صبه، تصبغ على الفنجال مثل الخضابي. ومن يوجعه راسه ترى الهيل طبه، واليا تقهوى كيفة الراس طابي، باغ ليا شبيتها بالمشبه، تجذب سرات من بعيد غيابي، بمسرية يا كليب صلف مهبه، لنسنست يا كن به سم دابي، سرات ليل وناطحين مهبه، مثل الطمين وسوقهم بالعقابي، لجاضع المنزوع خطوة الجلبه، يا حلو خبط عصيهم بالركابي، اطمر لهم وابدي سلام المحبة، لشح بالهين عريض العلابي، سلام نحلة من شهاليل جبه، ولد من السمن الجديد العرابي، الوالمه يا كليب عجل بصبه، والرزق عند اللي ينش السحابي، صبه القر من صرفته ما حسبه، يوم البخيل مكنهب الوجه هابي، وصبه المنعور اللي جاه نبه، يرخص بعمره ودخن له ضبابي، وعده عن اللي ما يداري المسبه، اللي يدور بالقصير الغيابي، حتيش لو يلبس زبون وجبه، معيرة على غضير الشبابي، خطوة الولد يا حيف ما ينحسبه، ياتي عليهم من حساب الزهابي، يا قلب يلي تقل ساجن بضبه، ضبة مسامير الاستاد النشابي، يا عين يلي صبت الدمع صبه، صبت غروب عدلت للجوابي، يا كليب خذ علمي يبالك تذبه، افهم نبا منه عطاك الصوابي، واصبر ترن الصبر يا زين غبه، يرقيك روس مشرمخات الهضابي، ومن لا صبر يا كليب في حكم ربه، هذاك ماله عند ربه ثوابي، والموت لو لك حوطة تقل غبه، يخر دبسه مع عروض الخوابي، يقعد العمرك والمواشي يكبه، لو ان مالك كثر طش السحابي، ولا لك منه إلا ذراعين خبه، وعشر وما مدت يمينك إيجابي، يا رب ناخذ تالي العمر عبه، من قبل ما ينسف علينا الترابي.